عندي صابلي ساهله وزوينه، هي اللي كانت عطاتها لينا. واخا. فيها 4 الزبده، 2 بيضات، 1 vanille، 3 معالق صغار ديال روح vanille، واختياري اللي بغى يديرو، و150 غرام ديال السنيده، معلقه صغيرة ديال البيكربونات، نص كيلو ديال ال force، و200 غرام ديال اللوز غبرة. 200 غرام ديال اللوز غبرة. اللوز غبرة. كتخلط كلشي، اللي بغى يقطعهم على حساب داكشي اللي بغى، الرغبة اللي بغى، راه بنادم كيعرف كيفاش يقطع الحلوة. هي قلتي لنا 4 الزبدة وجوج بيضات ومعلقة ديال و sachet واحد ال vanille، وثلاثة المعالق ديال الروح ديال ال vanille. اختياري. و150 غرام السنيده ومعلقة صغيرة ديال بيكربونات الصودا ونص كيلو ديال دقيق force و200 غرام ديال اللوز بودره. تخلط كلشي. واخا. وتقطع على حساب اللي بغات. هي المرشم اللي عندنا واللي بغينا. كدير السكر glacé ملي كتخرج راه كدير السكر ملي كطيب. واخا، الله يعطيك الصحة. كنشكروك لاله سناء. العفو، مرحبا بك، شكرا لك بزاف زهره، واكيد ان شاء الله غادي يعني نجاوبوا على الطلب ديالك باذن الله.